السماوات والأرض رضفت من أجلنا في بطون أمهاتها طبنا والمسلمين في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض رضفت من أجلنا في بطون أمهاتها طبنا والمسلمين في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أبو زيد حياك اللهم صاحب الكباب خلق السماوات والأرض رضفت من الجنة في بطون أمهاتها طبنا والمسلمين في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك ديننا وأهلك الكفرة أعداءنا وآمنا في أوطاننا ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا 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 واربع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. الفاتحة. فاتحة. آمين.